This is the pin code. يا ريت يا نور تاخد لنا البين كود ده وتحطه لنا على الجروب بتاع الواتساب عشان خاطر الناس لو دخل متاخر شويه يبقوا شايفينه. 591676. انا بس حبيت اسمعكم. نبدأ خلاص. Shall we start? اوكي كده احنا 22 يا جماعه، في 4 بره. ها اوكي. Fifteen questions, huh? Many accidents by dangerous driving. ضحى ما شاء الله، ضحى، ايمان سعد، رشا، ديما، نور. اهلا. بس 5 اللي صح. اوكي، ايمان سعد، ضحى، رشا، ديما، نور، نفس المجموعه. كاتش دول محتاجين يعني ايه نراجع نفسنا شويه. ايمان سعد، رشا، نور، ضحى، سوس، سنرام.
you have to meet her يعني غصب عنك. you have to يعني مجبر تشوفها. لكن you must meet her يعني لازم تشوفها. لازم تقابلها. اوكي. If I found the wallet. اوكي يا حمود. مروه ايمان سعد. حمود واقف ينط نطه محترمه. ونور واميره عزمي. When was it invented؟ مروه ايمان سعد ومحمود وافي لسه في الثالث اهو، وسوسن رام ونور. المجموعه المحافظه على التقدم. شد حيلكم يا جماعه شويه. Somebody has cleaned the room. The room has been cleaned. ده اسمه passive. ده اسمه passive. طيب يلا الباسيف. They didn't give me ازعل قوي لو الاخطاء اكتر من كده. مروه وايمان ونور واو حلو. I love the thing. Last night. يا ترى مين الأصفر؟ مين الحلو الأصفراني اللي عمل لنا اللي هي past continuous؟ فين الكونتينيوس في الموضوع؟ مروة إيمان نور محمود رشا. نفس المجموعة بيسابقوا مع بعض. يلا نرشد إليك أبو. Simple مش future continuous. will والverb تبقى future simple. طب future continuous will be verb plus ing. اوكي. ايمان محمود مروه ايه رشا. ايه دخلت زقت نور ودخلت مكانها. إيمان محمود آية أحمد عثمان وليد. الناس اللي بتشد حيلها في الآخر خالص دي. فاضل 3 يا جماعة، فاضل 4.
Test 5. Poor Sue. مسكينة. Poor Sue. She's given up the job. إيمان وسعد وليد ومحمود وافي وآية أغا وأحمد عثمان نفس المجموعة. في ناس استخبت خلاص. في ناس السلام عليكم. السلام عليكم. في حد فاتح الميكروفون؟ لو سمحتوا اقفلوا. معلش اسف، الواي فاي الكهرباء فصلت، فالواي فاي فصل، فالنت كله فصل. انا اسف جدا لله. مين اللي كان الاول اخر واحد؟ انا جيت ابقى اعيد السيشن تاني، لقيته
اللي فات يتحسب، لقيت ان انا هبدا من اول وجديد. طبعا دلوقتي كل واحد هيقول ان هو اللي كان الاول، صح؟ فنور كانت الاولى وسوسن كانت الاولى ومراد وايمان. هي ايمان سعد اللي كانت الاولى، اه صح. لا ايمان بصراحه اللي كانت الاولى. ايمان وكان معانا وليد. فيا جماعه اللي عمل حركه الكهرباء دي يعني فعلا. آه، آه، ايوه وليد انت ما نسيتكش والله. اللي عمل حركه الكهرباء ده انا عارفه وهجيبه يعني. اللي عمل حركه الكهرباء ده انا عارفه وهجيبه. اللي شد السكينه بتاعت الكهرباء عارفه وهجيبه. اه اه ظهر اسمه مرتين واختفى. ايوه انا عارفه. مش واحد ده، واحده يا نور. واحده معانا هي اللي عملتها. هي كان اسمها بيطلع في الاول وبعد كده ايه. هي الهوست بتاع النهارده، فقالت لك ايه انا الهوست. طب قول لي يعني ايه. ممكن حد من البيت اه. هي دي ما لما لقيت نفسها تخسر قالت لك لا انا بوظ لهم اللعبه. النهارده يا جماعه النهارده السيشن بتاعتنا اشوف النهارده يعني السيشن بتاعتنا هتكون مش عايز اقول صعبه، بس عايز اقول دسمه. يعني دسمه بجد يعني. محتاجين من حضراتكم ان انتوا تعرفوا ان احنا النهارده يعني داخلين في الجد. يعني ايه محتاجين ان احنا نعرف ان احنا يعني النهارده هناخد كلام تقيل شويه على بعض الناس. آم، بعض الناس هيشوفوا ان النهارده يعني ايه ده النطه اللي احنا نطيناها دي. وبعضهم هيقولوا اه هو ده اللي احنا عاوزينه. في النهايه احنا عاوزين الناس كلها تفهم ان احنا آم، آم، مش تكمله للدرس القديم. هو احنا النهارده هنتكلم عن شكل من اشكال الاسايز اللي احنا بنكتبها في الرايتنج. خلاص. مش في الكتاب يا ضحى. انا هي برزنتيشن انا عاملها. خلاص هناخد البرزنتيشن ان شاء الله دلوقتي هنشرحها وهنطبق عليها اساي كامل مكتوب. وهبعت لكم ان شاء الله البرزنتيشن وابعت لكم الاساي كله. هبعت لكم على الجروب بتاع اللينكس. يا ريت جروب اللينكس يكون دايما هو الاول عندك على الموبايل عشان اي حاجه خاصه بالكورس ما تستخباش ما تفوتش منك. اللي بيقول كان يريبيت اجان نفسي والله اعيده لك يا حبيبي بس يعني احنا بس الدرس بتاع النهارده خف يعني الوقت يطول فيه شويه لان هو دسم زي ما قلت لكم شويه. فعاوزه يعني انا لعبت بس الكهوت ديت عشان انا عارف انتوا بتحبوها. والجو زي ما قلت لكم انا حريص ان الجو بتاع الكورس اي كورس عندي يكون جو شويه يعني فريندلي على قد ما بقدر يعني. يكون جو فريندلي والناس تبقى حاسه ان هي يعني مش كله يعني مذاكره. وكمان التوبيك بتاع النهارده ما بحبش ادي معاه اي حاجه ثانيه. يعني النهارده اول ما اخلصه مش هدي حاجه ثانيه. ليه يعني حتى لو خلص في ساعه خلاص اقول لكم شكرا على كده. دي اول مره ناخد رايتنج خلاص بالشكل اللي هناخده النهارده. مش هتلاقي نفسك قادر تاخد حاجه ثانيه يعني بعد ما تخلص النهارده بتاع البرزنتيشن بتاع النهارده هتقول ايه ده. لا لا كفايه كده كفايه كده اروح انا عاوز انام. فركزوا معايا على قد ما تقدروا. خلاص خدنا المره اللي فاتت احنا رايتنج قبل كده. خلاص بس اول مره ناخد الشكل ده من الاسايز. بصوا يا جماعه as you all know هم انا بقول لهم كده عشان خاطر في الاخر خالص يقولوا لي ايه ده هو ده اللي كنت بتخوفنا منه. عشان اقول لهم يعني ان انا يعني عملت الحاجه الصعبه سهله يعني. قال ايه يعني. ال ال ان شاء الله باذن الله هتلاقي كله سهل ان شاء الله. As you all know in IELTS
you need to spend 1 hour writing two tests, part 1, part 2, or task 1, task 2. In task 1, you will spend around 20 minutes. In task 2, you need to spend 40 minutes. In task 1, you write 150 words. In task 2, you write 250 words minimum, as I said before. So you need to write more than this, not less than this. If you write 1 word less than 250 words, this will take from your marks. So if I write 249, this will deduct my marks. Yes. Will they count word by word? Yes. This is your job. This is their job to count. So he will count 1, 2, 3, 4, 250 word, 250. Then you still have 5 lines, so he will stop counting because now you are above 250. But if you are below 250, your marks will be less. Okay. What is the most challenging part in writing? Task 2. In task 2, you need to write 250 words, which is not easy. But if you listen to me today, you will find it very easy. Very, very, very easy. I want to tell you something. In Ielts, we don't judge the ideas. يعني the examiner do not judge the ideas. يعني اللي انت كاتبه ده كلام محترم وكبير ومبني على حقائق علمية عملية فذة ولا هو يعني كلام هكس. I don't care. In speaking and writing, I don't care whether you're telling me is valid or not, whether it is real or imagination. So don't ever stop writing or stop speaking because you run out of ideas. Because sometimes you can imagine, for example, tell me about your last birthday party. Okay? ممكن واحدة مثلا زي نور تقول لك ايه؟ حسرة عليا، أنا عمري ما احتفلت بعيد ميلادي، وعمري ما حد جاب لي هدية، وعمري ما حد افتكرني في اليوم. طب أنا أقول لك إيه؟ No. I've never celebrated my birthday party. So what will happen? You'll get 0. Okay. So لا، ده انت تقولي لها والله اخر حفله عيد ميلادي انا عملتها في الشيراتون وكان حاضر فيها كل اصحابي وكلهم جابوا لي هدايا كتيره وقعدنا نرقص ونهزر وجابوا لي تورته قد كده، والتورته بقى كانت شوكولاته، نصها شوكولاته ونصها كريمه، وكل الوزراء حضروا بقى والامير محمد بن سلمان حضر وزكي جمعه وكل الناس الايه الكبيره دي بقى وكده وبتاع. خلاص؟ لا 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 مش حرام يا امير، في الايلتس مش حرام، الكذب في الايلتس بيجيب درجات. و10 طوابق ايوه بالظبط كده، وطلعت بقى ايه فوق الطوابق بتاع الكيكه بقى في التورته من هنا لهنا، فضلت اطلع وبتاع. ايوه بالظبط كده، كده حرام في السفاره. طيب فيعني اوعوا تكون الافكار عدم وجود افكار هو السبب في ان انت ما تكتبش او ما تتكلمش. طيب ليه بقى انا بقول الكلام ده؟ انا بقول الكلام ده لان النهارده لو انتوا شفتوا التوبيك اللي انا هديه لكم
انا متعمد ان انا اجيب لك توبيك من امتحان حقيقي للايلتس. التوبيك ده ناس كتير من اللي موجودين معانا ما عندهمش عنه اي معلومه خالص. طب لو جاني موضوع اكتب عنه وانا ما عنديش عنه اي معلومات، هل ده معناه ان انا ما اعرفش اكتب؟ اقف؟ لا يا حبيبي، احنا مش بنقيس المعلومات، احنا مش بنقيس المعلومات اللي عند حضرتك، احنا بنقيس ازاي انت بتصيغ افكارك. يعني انا لو قلت لك مثلا اديني حل لمشكله البطاله، ممكن واحد يقول لك ايه حل مشكله البطاله؟ في ناس على فكره من اللي قاعدين معانا دول لو سالناهم عن حل مشكله البطاله مش هيعرفوا. انا مالي، بس انا عمري ما فكرت في موضوع مشكله البطاله دي، اعمل ايه؟ فممكن واحد ذكي كده يقول لك ايه، احنا نجيب عربيات خضار، كل واحد على نص الشارع بعربيه خضار، ويعني يبقى شغال اهو كده بحلنا مشكله البطاله. خلاص. واحد تاني يقول لك نعمل نجيب مثلا نعمل مشروع مصنع مثلا بومب. خلاص. ومصنع البومب ده مثلا الناس كتير بقى تشتغل فيه، فواحد يبقى دوره ان هو يلف البومب، وواحد دوره ايه ينفخ البومب ويطرقع البومب، فيبقى ايه شغالين ناس مش يعني ايه مشغولين، ناس بتلف وناس بتطرقع. خلاص. فايه فاللي هو يعني انت عملت ايه دلوقتي؟ المهم انت عبرت عن النونسنس اللي انت قلته، الكلام الفارغ اللي انا قلته شويه ده، انت عبرت عنه ازاي؟ يعني الكلام الفارغ اللي انا بقوله ده عمل واحد في ناس بقت رؤساء جمهوريه بالكلام الفارغ ده. يعني الكلام الفارغ ده خلاص هعمل نفسي مش واخد بالي يا زعبه. يعني الكلام الفارغ، المهم انت بتعبر عن الكلام الفارغ ده ازاي بمنتهى الثقه ومنتهى الاتقان واللغه، وما عندكش جراماتيكال ميستيكس، الفوكابلري بتاعك قوي، وفي كوهيجن وفي كوهيرنس وفي ستراكشر صح وفي كلام كتير، تاخد على طول اللي انت عاوزه 7.5 وال8. انما ما تقولش انا ما عنديش افكار فمش هعرف اكتب. اوعى تقول كده، انا ما عنديش افكار فمش هعرف اكتب، لا، اوعى تقول كده خالص. فاي ما يكون عندك. طيب هل ده اللي انا بقوله ده هو الحل الاول؟ لا. الحل الاول ان انت تقرا مواضيع ايلتس كتير، اسايز كتيره. خلاص. بتاعه الايلتس. الله عليك يا استاذ خالد يا عجاج. اوكي. صحيح. النهارده نجوى معليه. اوكي. يا ريت الوصله دي تاني يا نجوى، ادينا الوصله دي تاني. فنيجي نقول اهم حاجه في الايلتس ان احنا نقرا في المواضيع بتاع الايلتس كتير، سواء كانت سبيكنج او في الرايتنج. خلاص. عشان لما نتكلم يبقى عندنا افكار. لان خلي بالك التاليف اللي انا بقول عليه ده بياخد وقت وصعب، مش سهل. يعني مش سهل تقعد تالف في موضوع انت ما عندكش فيه افكار. يعني مش كل الناس عندهم الخيال الواسع الخصب انه يقول ان حل البطاله انك تعمل عربيه خضار. مش كل الناس عندهم الخصوبه دي في الفكر. فممكن واحد يقف يقول لك مش عارف اجيب افكار، يكون صريح وصادق مع نفسه كده، فيقعد فيفكر. مفيش وقت ابدا للتفكير في الايلتس، لان زي ما قلت لكم 40 دقيقه تكتب فيها 250 كلمه، اللي هو انت هتفضل ماسك القلم من اول دقيقه لاخر دقيقه، هتسيب القلم كده وانت مخلص ال 250 كلمه. مش هيبقى عندك اي وقت لا تراجع ولا تصحح ولا. الموضوع صعب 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 صعب. يبقى لازم عندك تايم مانجمنت. التايم هو فاكتور فظيع في الايلتس. طبعا نمبر 1 ان انت تقرا اسايز في التوبكس، في الكومن توبكس، وده هبعته لكم ان شاء الله على الجروب بتاع اللينكس. احنا بعتناه اصلا يا نور، بعتناه للجروب الجروب الاول، بعتناه للجروب الثاني على جروب اللينكس. خلينا نتاكد كده انا بعته ولا لا. آه خلينا نتاكد انا بعته على اللينكس ولا لا. لينكس فور ايلتس 2.
انا بعت لا ما بعتوش. طيب خلاص احنا ما بعتوش، احنا ان شاء الله هنبعته اول ما نخلص. هنبعت السيشن ونبعت هنبعت السيشن ان شاء الله دي، هنبعت الفيديو الباوربوينت برزنتيشن نبداه دلوقتي، هنبعت الاساي اللي احنا هنعرضه دلوقتي، هنبعت مجموعه اسايز، جروب اوف اسايز عن مواضيع كتير في الايلتس. لازم تقروها بقى، لازم لما تقرا الاسايز دي هتاخد منها افكار، وانا هعلمك ازاي تقراها النهارده، هعلمك ازاي تقرا الاساي. خلاص تمام، يلا نبدا بسم الله. المقدمه دي كانت مهمه جدا عشان خاطر تعرف تشتغل الفتره الجايه. النهارده يا جماعه هنتكلم عن one of the most common topics in IELTS. In task 2, you need to write 250 words. These 250 words should be about one of the topics that can be cause and effect topic, can be problem and solution topic, can be advantages and disadvantages topic, can be an opinion essay or a discussion essay, etc. So today we're going to learn together how to write a problem and solution essay. What is the problem and solution essay? You will find a question about a problem, and you need to write about this problem and to find one solution for this problem. Just one solution. So the problem, you talk about the problem in one paragraph and you talk about the solution in one more paragraph. Today, we're going to learn how to write an essay consisting of 11 sentences. Your essay about problem and solution must be 11 sentences. يبقى أنا النهارده هعرفك إن أنت لازم تكتب 11 جملة في البروبلم and solution essay. يبقى أنا هعرفك الستراكشر. ده كل حاجة، كل اللي أنت هتعمله أنت هتحط، تبقى عارف إن أنت هتكتب الجملة الأولى رقم كذا، الجملة الأولى فيها كذا، والثانية فيها كذا، والثالثة فيها كذا، والرابعة فيها كذا، والخامسة لحد ال11. فمفيش مجال تقول لي أنا ما عرفتش أكتب. مفيش مجال تقول لي أنا ما لحقتش أكمل ال11. مفيش مجال تقول لي مش عارف أكتب إيه. أنا قلت لك الأفكار عمرها ما هتكون مشكلة ولا عائق. التركيبة بتاعت الأساي أو الاستراكشر بتاع الأساي هقول لك عليه النهارده، وهنطبقه على أساي نكتبه مع بعض جملة جملة. أوكي؟ طيب نبدأ. The essay, the problem and solution essay, consists of 4 paragraphs. How many paragraphs? 4 paragraphs. By the way, I will stop after each step, and I will choose one of you to remind me of what I said. So focus with me, take notes. I will ask you to open the microphone, to talk in front of all people, to remind us of what I said. So if you're not focused with me, I'm sorry for that. You will feel embarrassed. Okay? Let's go. Number 1, you write paragraph number 1, this is the introduction. Paragraph number 2, it is the problem. Paragraph number 3, the solutions. Then paragraph number 4, the conclusion. So we have 4 paragraphs: introduction, problem, solution, conclusion. How can we write these 4 paragraphs? This is our presentation.
No, it's not an argument text. It is a problem and solution text, because this is the argument. The argument, it's called in IELTS, we call it discussion essay. Discussion means arguments. We have two different points of view. Argument means different points of view. Here we don't have different points of view. We have a problem and one solution for this problem. Okay? How can we write the introduction? Sentence number 1. Paraphrase the question. What do you mean by paraphrase the question? What do you mean by paraphrase the question? I have a question. الكويستشن ده يكون عبارة عن ايه؟ عبارة عن sentence طويلة، خلاص؟ sentence طويلة. السنتنس دي أنا بعمل لها rephrasing. rephrasing يعني بعيد صياغتها. بستخدم vocabulary غير الفوكابولري المستخدم، وهنشوف دلوقتي ازاي بنعيد صياغة الكلام. We must use synonyms. In IELTS, you must have plenty of synonyms. This is very, very important to have a lot of synonyms. Okay, so I said many synonyms, plenty of synonyms, a lot of synonyms. So we have plenty, a lot of, many. They are synonyms. So in order not to repeat yourself, you need to use different words to talk about the same idea. This is very important in writing and speaking at the same time. So the first sentence, which is sentence number 1, I told you before that we're going to learn how to write a problem solution essay in 11 steps or 11 sentences. The first sentence, you will not get it from your own mind. You will find it in the exam itself, but you just need to change the words of it in order to rephrase it or paraphrase it. Don't copy it. Don't copy paste the same sentence. Sentence number 2, outline sentence. What is outline sentence? The outline sentence, you cannot write it before you think of what you are going to write about. Yani, this is the outline. It is the summary of the whole essay. You're going to say what you will discuss in the rest of the essay. يعني أنا هكتب في الباراجراف الأولاني كذا، وبعد كده هكتب في الباراجراف الثاني كذا. فأنت لازم قبل ما تكتب الأوتلاين سنتنس لازم تبقى مخطط في دماغك أنت هتكتب إيه، عشان الأوتلاين سنتنس تكون بتحتوي على الإطار العام اللي أنت هتكتبه في الأسئلة. يا عم أنا الكلام ده أنا عاوز أشوف أكتر وأكتر. طيب ماشي، يبقى أنا كده أول حاجة بعملها إيه؟ paraphrase the question. في حاجة outline sentence. طيب عبير, open your microphone please. Fast please. Yes, sir. How are you doing, Mrs. Abir? Fine. Are you okay? Okay, fine. Okay. Abir, is it important to know or to write something real in IELTS, or you can imagine something? I think I can imagine. Okay, so if you don't have ideas about the topic, you should stop writing, or you should stop speaking, or you need to create something. No, I will try to create any something. I can say all I know. Then I will start to imagine or to get some information about the topic. That's good. So he's not gonna judge your ideas. He's gonna judge your language. It's a language test. It's a language exam.
Okay, it's a language exam. Great. In the introduction, يا عبير, what should you start with? What's the first sentence in problem and solution essay? سوري أنا لسه بدأت دلوقتي ما بدأتش من البداية. You haven't. No, but we said that after you. We said that at the beginning. Okay, no problem. Thank you, Abir. I will ask someone else. Thank you very much. Thanks. Ahmed الشاعر. أبو حميد. Yes, mister. How are you doing? I am fine. So please tell me fast. Number one, what's the first sentence? Rephrase the question. You rephrase the question. What do you mean by rephrase the question? Use another vocabulary equivalent to the same one in the question. Yeah, so you write a sentence that has the same meaning of the question, but with different synonyms, different vocabulary, right? Exactly. Right. Thank you. What about the second sentence? The second thing related to have a discussion about the idea in the outline. We call it the outline sentence. Outline sentence. Yeah. So the outline sentence contains what you are going to cover or to talk about in the whole essay. Yeah, it's like the objective at every paragraph. Great. Thank you very much. Thank you very much. Thank you, Ahmed. Thank you very much. Thank you, Abdul. Thank you. Let's continue. خلي بالكم اللي قاعد بياخد notes، اللي قاعد مصحصح معايا، عشان أنا ما بحبش اللي يبقى قاعد نايم. أنا مدرس ما بحبش حد يبقى قاعد نايم. أنا ببقى داخل الكلاس ولا في القاعة ولا ببقى عندي مهما كان العدد عندي، أو ما ألاقي حد باصص كده بس أروح منادي عليه. لازم ما أعرفش، في ناس كده بيشرحوا فيشوف واحد يسيب اللي ينام نام، يسيب اللي يصحى يصحى، يسيب فأنا بقى إن إحنا أونلاين وأنا مش شايفك، فأنت دلوقتي تبقى قاعد مثلا بتسمعني من اللابتوب وماسك الموبايل بتعمل لايك على الفيسبوك مثلا، يعني ما ينفعش. ولا إيه يا محمود؟ طيب نرجع للايه للموضوع بتاعنا. The second paragraph, so the first paragraph is the introduction. The second paragraph is the problem. The problem. I will have a problem, and today we're going to apply. We're going to write about one of the problems. I will have a problem that will be mentioned in the question itself. So in sentence number 3, you state the problem. You mention the problem. You say that there is a problem, and this is the problem. Okay, so you introduce the problem. And sentence number 4, you explain what the problem is. So here, you ask yourself what? What is the problem? Okay, what is the problem? Then, in sentence number 4, you ask yourself, what do you mean? قصدك ايه باللي انت قلته في البروبلم ده؟ يعني explain the problem. Tell me more about the problem. Elaborate what you said about the problem. In sentence number 5, what is the result of this problem? Yani, we have a problem here, and this problem leads to a result. So here we have the problem, and here we need to write what is the result of the problem. Then give me an example. So this is the structure. So in the problem paragraph, you're going to write 4 sentences. The first one will be about introducing the problem. Then the second one, what do you mean by what you said about the problem?
In the third sentence, you say, okay, this problem leads to what? This problem causes what? So you talk about the problem, the result of the problem. Then give me an example. Okay, that's it. So that's it. Sentence 3, what's the problem? Sentence 4, what do you mean by the problem? Sentence 5, what is the result of this problem? Sentence 6, explain the problem. Can you repeat what is paraphrase sentence? Paraphrase is to rephrase or to form or to write a sentence that has the same idea of the question, the sentence that is mentioned in the question. Okay? Yes, result means consequence. هند هند اقفلي الميكروفون هند لو سمحت. مدام هند صلاح لو سمحت اقفلي الميكروفون. طيب نشوف بقى حد كده من الناس الجميلين اللي معانا. أميرة عزمي. أميرة, open your microphone please. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. How are you? Fine, thank you. Everything is okay. Yes, okay. So, Amira, we said that sentence number 1, we paraphrase the prompt or the question. Sentence number 2, we write the outline statement. Sentence number 3. What? State problem what? Yeah, state the problem. What is the problem? Sentence number 4. Explain what is the problem is. Yeah. What do you mean? What do you mean? Yeah. What do you mean by the problem? Excellent. Sentence number 5. What is the result? What is the result? Yeah, what's the result or the consequence of this problem? Excellent. Sentence number 6. Example. Yeah, give me an example of this result or this problem. Thank you. Good job. Thank you. Let's go to the third paragraph. Sentence number 7. You state the solution. So you need to introduce a solution to this problem. اللي بقى بتاع عربية الخضار. هنا بقى اللي دخلنا بعربية الخضار. خلاص؟ تقول لي يعني ايه عربية خضار بالانجليزي؟ نرجع state solution. So introduce the solution. Sentence number 8. You explain how the solution. So what is the solution? Then explain how the solution will solve the problem. How will it solve the problem? How will it solve the problem? Then you write an example. Write an example about the solution. Okay? So you introduce the solution, then you explain your solution and how will it solve the problem. Then you give an example for this. يعني لو احنا طبقنا السولوشن ده هيحصل كذا وكذا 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 وكذا. طيب اوكي زي ايه؟ والله في بلد من البلاد طبقوا موضوع عربيه الخضار ده ولقيت الدنيا بقت ما شاء الله الشعب كله بقى بيبيع خضار. خلاص؟ فده بقى اكزامبل للسولوشن اللي انت عاوز تقوله. طبعا اللي انت هتقوله ده مثلا في بلد من البلاد، تقول مثلا في اليابان والله الشعب في الاول خالص لما لقوا نفسهم ما عندهمش بطاله فجابوا عربيه خضار. هل الكلام ده ممكن لازم يكون حقيقي؟ لا مش لازم يكون حقيقي. هل الاكزامبل ده ممكن يكون حقيقي fake example? Yes, it can be a fake example.
no problem. As long as you expressed this fake information with a very strong language, you will take the mark. You will get the mark. So state the solution, explain how the solution will solve the problem, then give an example of this solution, and that you say that this solution has been applied in this area or that country, or etc. Let's start again. Yes, mean it. Can I use personal experience? بالنسبة لل no، يعني بلاش تستخدم حاجة اسمها first person. يعني ما تستخدمش الفيرست بيرسون، ما تقولش يعني ممكن تستخدم، خليها لما تكون فيرست بيرسون دي الحاجات دي خليها في تاسك 1 بس، بلاش تقولي انا. يعني خليها في بعض التوبكس هتلاقي ممكن تستخدم انا، لكن في البروبلم سولوشن مش محتاجه تقولي انا في الموضوع، فخلينا نبعد عن موضوع انا دي خلاص. A friend of mine. Okay, no problem. Okay. طيب شوف مين مراد. اختفى مراد في ظروف غامضة. طيب نور الحكيم. Good evening. لا معك. How are you, Noor? Fine, how are you? So Noor, we said that the first sentence is to paraphrase the question. The second sentence is to write the outline statement. Then the third sentence is to state the problem. The fourth sentence is to explain what do we mean by this problem. And the fifth sentence is to say, We will introduce the solution. No, the solution is, okay, let's talk about, you want to talk about the solution. So, okay, you introduce the solution. Then what is the solution? We will explain about it. Yeah, you explain the solution. Okay, then? How will we solve it? Yeah, what is the result of applying this solution? Okay, or how this solution will solve the problem. Okay. Then the last sentence. Example for it. Yes. So in the last sentence, you write an example. This example, Yanur, should be a real example, or we can fake it? No, we can't fake it. Okay, that's good. Thank you. Sorry, I'm sick today. Sorry. Sorry for what? I cannot speak Arab because I don't. I cannot. I'm sick. You cannot what? I'm sick. You're sick. Salamat. Sorry. I have the same problem. No problem. Okay. Salamat. I wish you speedy recovery. Let's go back to our. And it's time for the conclusion. In the conclusion, we're going to write only 2 sentences. So 2 sentences in the introduction, 2 sentences in the conclusion. Okay? In the first sentence, it should be long. It should be a long sentence. Sentence number 10 should be a long sentence, because in this sentence, you will summarize the main points in paragraph 2 and 3. Yeah, you will summarize the problem and solution. The problem and the solution. Last, you will write what's the problem and what is the solution that you expect, that you talked about. Then, in the last sentence, it's called call for action. يعني you predict or you recommend. يعني هتتنبأ ايه اللي يحصل
في العالم قدام شويه بسبب المشكله دي لو احنا ما عملناش الشيء الفلاني ده، او تقول لازم الناس كلها تعمل كذا وكذا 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 والا هيحصل كذا. فيبقى prediction or recommendation. So you summarize the main points in paragraph 2 and 3, then you write the last sentence as a prediction or recommendation. Yes, it is. Yes, it is. It's called academic writing. Okay. Sosa. Hello. Hello. How are you? Sosa. Thank I'm you. good. I'm good. Fine, fine. Thank you. I just want to tell everybody that Yes. this is the second course for you with me. صح Mrs. Yes. Sosa? Yeah, right. And no one can resist taking only one course with me. Of course, of course. More of it. Yeah, more and more. Thank you for you. I'm very down to earth. Yeah. I'm very humble. Inshallah. Okay. Thank you. Okay. Yeah. So Paragraph 4, conclusion. Yes. Okay. Yeah, we have conclusion. We have then the 10 or the sentence number 10, which Okay. is a long sentence because we should summarize our yes. problem, summary, our problem and Okay. solution together. Great. Okay. So you summarize summarize. everything you mentioned in paragraph 2 and 3. Okay. Okay. Sentence number 11, which is the last one. Okay. We should predict or recommend. So we can give our recommendation for all the essay. Okay. I think that's all. That's it. Thank you. Thank you. Okay. Thank you very much. Very good. Thank you. That's Bye-bye. Bye. So, as you can see right now, this is the structure. To know the structure will make it easy for you. It will be a piece of cake to know what should I write here, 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 and there. The next step is to practice. You need to practice now. يعني لو أنا عارف إن أنا داخل كده يا جماعة بصوا مثلا هنعمل إيه؟ هنعمل التمرين ده الأول خالص ترفع إيدك فوق وبعدين تفرد إيدك كده وبعدين تعمل إيدك كده وبعد كده تفرد إيدك كده وبعد كده تعمل كده وبعد كده مش عارف تعمل إيه. فدي اسمها الستبس. فلو أنا قلت لك يلا اعمل لي تمرين إطالة للعضلات. فمرة هتعمل كده ومرة هتعمل كده ومرة هتعمل كده فأنت مش عارف. لكن لو قلت لك التمرين ده عبارة عن 1 2 3 4 كل اللي ناقصك انك عشان تبقى التمرين ده يفيدك وعشان خاطر تاخد فيه تقدير عالي انك تعمل براكتس عليه. فانت اوريدي عرفت الستبس بتاعتك. فمعرفه الستبس دي خلاص بيفرق كتير. حلو جدا السؤال ده بتاع خالد. What is the difference between summarizing and outline? Very good. هتشوف دلوقتي يا خالد الفرق لما نيجي نكتب. ركز خلي السؤال ده في دماغك خلاص لحد ما نوصل الى اخر sentence اللي هي sentence number 11 هتشوف بنفسك the difference between the outline statement and the first sentence in the conclusion. That's a very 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 valid question. طيب يلا بقى نشوف topic من التوبكس الرائعه الجميله اللي بيجوا لنا في الايلتس اللي احنا ممكن نلاقي نفسنا انا ما اعرفش اصلا فكره عن الموضوع ده ما اعرفش اكتب عنه بالعربي. ايوه ممكن يجي لك في السبيكينج موضوع لا تعرف عنه عربي ولا انجليزي وفي الرايتنج نفس الشيء لا تعرف عنه عربي ولا انجليزي. في الحل ده في الحاله دي لازم تتكلم في ايه؟ في افكار من خيالك. لكن الافضل انك تقرا كتير عن الكومن توبكس اوف ايلتس. طيب يلا بقى نبدا في البراكتس. شوف يا سيدي هيجي لك سؤال زي ده. This is the question. Global warming is one of the biggest threats humans face in the 21st century
and sea levels are continuing to rise at alarming rates. أول حاجة هنعملها إن احنا نمبر 1 نعمل إيه؟ نمبر 1 اسمها إيه؟ paraphrase the question. يعني ده الكويستشن واحنا لازم نعمله paraphrase. إيه هو البارaphrase؟ إنك تعيد صياغة الكلام اللي موجود في الكويستشن في جملة جديدة بنفس الأفكار ولكن بكلمات مختلفة. من كتر ما تقرا اسايز، خلي بالك بقى، انا عايزك لما تشوف ان شاء الله الاسايز اللي انا هبعتها لكم النهارده تحلل الاساي زي ما انا بحلل الاساي بتاع النهارده. يعني امسك ورقه، امسك القلم واطبع الاسايز ده قدامك واقعد حلل كل كلمه زي ما انا بقى هعمل معاك كده عشان تتعلم. طيب شوف مثلا الاساي، هتلاقي السؤال وتحتيه الاساي بتاعه مكتوب. شوف الرايتر بتاع الاساي عمل ايه في اول حاجه، هي how did he paraphrase the question. نشوف هنا كده هو عمل ايه. global warming سماها ايه بقى؟ climate change. ما هو global warming هو الاحتباس الحراري اللي هو التغيرات المناخيه، هو سماها ايه؟ climate change، التغير المناخي. طيب is one of the biggest threats سماها ايه؟ بدل ما قال one of the biggest threats يعني واحد من اكثر التهديدات، قال is among من بين، بدل كلمه biggest قال principal. principal يعني رئيسيه. dangers الاخطار، بدل تهديدات قال dangers. humans face. humans اللي هم مين؟ اللي هم البيبل. humans هم مين؟ people. و face humans face الناس اللي بيواجهها الناس، ال facing people. من ضمن الاشياء ان انت تستخدم gerunds مكان الverb facing people in the 21st century. ايه هو ال 21st century ده؟ اللي احنا بنعيش فيه دلوقتي. طيب for this century، في هذا السنتري، بدل 21st century بقت this century. طيب كلمة sea level تبقى ايه؟ تبقى ocean levels. هو sea level مش بيتكلم عن sea level يعني البحار، بيتكلم عن مستوى المية، يعني المية بشكل عام. فده كلمة sea level بقت ocean levels are continuing to rise. بقت ايه؟ بقت are increasing. يبقى انا عندي continuing to rise بقت are increasing at alarming rates. معدلات فظيعة. هاي معدلات فظيعة دي اسمها dramatically. هو ده البارافريزنج. طبعا اللي انا عملته ده خلاص اللي انت لازم تعمله وانت بتقرا كل الاسايز اللي هتوصل لك النهارده. اقعد اقرا اول جمله في الكويستشن واول جمله في الاساي وشوف الرايتر عمل ايه، غير ايه. الكلمه دي غيرها بقت كده، الكلمه دي غيرها بقت كده، الكلمه دي غيرها بقت كده. وتعمل ايه بقى؟ يا ريت تروح جايب عندك كده النوت بوك بتاعك، تروح كاتب الكلمه والسينونيم بتاعها. الكلمه هقول humans، لما تجي لي humans اخليها people. لما تجي لي principle اخليها اخليها ايه؟ اخليها biggest. او لما تجي لي biggest اخليها principle. طب لما تجي لي مثلا 21st century اخليها this century. طب لما تيجي وهكذا. threats اخليها dangerous. الكلام ده بيخليك تتعلم لو جات لك الحاجات دي تاني تقدر تسمع تاني. This is the first sentence. This is sentence number 1. اوكي؟ ندخل بقى على السؤال اللي سأله لنا خالد اللي هو the outline statement. ايه الاوتلاين statement؟ انا قلت لكم من شويه الاوتلاين statement هتبقى عباره عن what are you going to cover, what are the ideas that you're going to talk about in your essay. الاوتلاين statement بتكون عباره عن كده. This essay will first suggest that the biggest problem caused by this phenomenon is the flooding of homes.
Okay, and then submit building the flood protection as the most viable solution. أنا هنا قلت البروبلم اللي هي إيه؟ flooding homes. وبعدين قلت السولوشن اللي هو إيه؟ flood protection. ماشي؟ الكلام ده هحتاجه تاني في sentence number 10. يعني انا ممكن اكتب شبه الكلام ده في sentence number 10 بس لازم تعمل له ايه؟ لو بقيت شاطر في الايلتس في البارافريزنج هتلاقي امورك كلها متيسره. لو انت مش شاطر في البارافريزنج هتعمل redundancy وتريبيت يور سيلف وتستخدم نفس الالفاظ مره واثنين وثلاثه واربعه، وده هينقص من درجاتك كتير جدا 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 في الجزء بتاع اللكسيكون. لازم تتعلم ان انت لما تتكلم ما تقولش نفس الادجكتيف اكتر من مره، ما تقولش نفس النون اكتر من مره. لازم تبين للاكزامينر اللي انت you have plenty of vocabulary. You can express the same ideas with different vocabulary, different words. Okay? That's it. ندخل بعد كده على نشوف شكل الانترودكشن كلها على بعضها. Climate change is among the principal dangers facing people this century, and ocean levels are increasing dramatically. This essay will first suggest that the biggest problem caused by this phenomenon is the flooding of homes, and then submit building flood protection as the most viable solution. دي اسمها الانترودكشن. طبعا انتوا دلوقتي ممكن تحسوا تقولوا الكلام ده صعب قوي، الموضوع ده صعب قوي، عشان احنا لسه في البدايه، عشان احنا لسه ما قريناش اسايز، ما كتبناش اسايز. لما نقرا اسايز ونكتب اسايز كتير هنلاقي نفسنا الموضوع بالنسبه لنا مش بنفس الصعوبه اللي انتوا متخيلينها. ندخل على the second step اللي هو paragraph number 2. paragraph number 2 احنا قلنا ايه؟ state the problem. sentence number 3. State the problem. Sentence number 4. Explain the problem. Sentence number 5. What is the result? Sentence number 6. Give an example. Okay, يلا. احنا قلنا ايه؟ البروبلم هي ايه؟ What is the problem? What is the problem? The foremost problem caused by climbing sea levels is flooding of people's residence. المشكلة اللي هتحصل سبب ايه المشكلة؟ المشكلة هي ان هيحصل فيضان او هيحصل flooding لبيوت الناس، منازل الناس هتغمر بالمياه. دي المشكلة اللي هتواجه اللي احنا بنتكلم عنها بسبب ارتفاع مستوى البحار، اللي هو بسبب الاحتباس الحراري. ده بيعمل ايه؟ بيدوب المحيط الشمالي، القطب الشمالي او الجنوبي. فلما القطب الشمالي والجنوبي بيتجمد، الثلج المتجمد ده يسيح، فبيروح فين؟ يروح في البحار والمحيطات. فمستوى البحار والمحيطات طبعا الميه في الارض كلها متوصله ببعضها، فلما المستوى بتاع الميه بيزيد في محيط من المحيطات بيوصل الى كل حته في العالم، فيبتدي يغرق لان دلوقتي البيوت مبنيه هنا وده مستوى البحر. فلما يطلع مستوى البحر يبقى هنا بيحصل ايه؟ الدنيا بتغرق. فبقت هي دي المشكله عندنا، ان الدنيا بتغرق. طيب انت عاوز تقول يعني ايه؟ يعني what do you mean by flooding of people residence? What do you mean by this? What do you mean? What do you mean? Explain. Okay. Millions of people all over the world live in coastal areas. اشرح لك يا سيدي. في ناس كتير ساكنه حوالين المناطق الساحليه. And if the sea rises by even a few feet, they will be, inundated with water and lose their property. بس ده اللي هيحصل.
ده اللي انا اقصده يعني ان بيوت الناس هتغرق، ان الناس ساكنه حوالين جنب البحر، فالناس اللي ساكنين جنب البحر او المدن اللي جنب البحر دي هتغرق لو مستوى البحر ارتفع. بس خلاص، ده اللي انا شرحت كده اللي انا اقصده بان ان ارتفاع مستوى سطح البحر هيغرق بيوت الناس. طب ده هيؤدي الى ايه؟ What is the result? Okay, shelter is one of the most basic of human needs, and widespread flooding would cause millions of people to become homeless. Millions of people to become homeless. دي result. ناس كتير يصبحوا بلا مأوى. Not to mention losing all of their possessions. كمان يفقدوا كل ممتلكاتهم، مش عايز اقول لك يعني يفقدوا كل ممتلكاتهم، بيوتهم، العفش بتاعهم، كل اللي يفقدوه كل ده في البيوت. فدي this is the result. Then give me an example. The devastation brought about by the widespread flooding was clear for all to see during 2011 tsunami in Japan, in which millions of people were displaced. أنا كده ضربت مثال عن الكده الخطيرة دي لما مستوى البحر يزيد والبيوت بتغرق وناس كتير بتتشرد بتسونامي لما حصلت سنة 2011 في اليابان. خلاص؟ طيب انت ممكن تقول بقى اي حاجة هنا في الاكزامبل ده، اي اكزامبل من دماغك في اي بلد انت ما تعرف، مش مهم تقول اضرب اخبط اي حاجه، مش مشاكل خالص، جود على قد ما تقدر. خلاص، فكر انك لما تلاقي نفسك وقفت وما عندكش افكار حقيقيه، فكر ازاي تالف، بس المهم تستخدم لانجوج قويه. اللانجوج القويه دي لازم تتعلمها من الكتب اللي احنا شغالين فيها، هتعلمها من الاسايز اللي انت هتقراها. كل اساي تقراه وتلاقي اكسبريشن يعجبك ترجمه واكتبه عندك عشان تستخدمه في السبيكينج وفي الرايتنج. بعد ما عملنا البروبلم it's time to talk about the solution. والسولوشن اللي كنت قلته هنا ايه؟ السولوشن building flood protection. خلي بالك كلمه ايه؟ building flood protection دي. ماشي؟ طيب لما اجي اتكلم عن السولوشن هقول ايه بقى؟ هقول what is the solution? A possible solution for this problem would be build flood barriers. ايه الفلود barriers دي؟ اللي هي الحواجز اللي بتحول دون وصول الفلود اللي هو الفيضانات. ما قلتش protections. مش كل شويه بقى اقول protection. يعني انا هنا قلت flood protection، لكن هنا قلت flood barriers. ده مهم جدا ان انت ما تقعدش تكرر نفس الكلمه مره واثنين وثلاثه. لازم تبين للاكزامينر اللي انت عندك اكتر حصيله كلمات ممكنه تقدر تعبر بيها عن نفس المعنى. اوكي؟ طيب قلنا السنتنس 11 10 9 8. number 7 this is number 8 and this is number sorry this is 6 this is 7 this is لا هو صح 7 8 9 معلش 7 8 9 ماشي. Number 8 you explain the solution. ايوه انت تقصد ايه بقى بالفلود barriers دي يا استاذ تامر؟ I mean flood defenses. يعني انت قلت لي عليها الاول flood protection وبعدين قلت لي flood barriers بعدين قلت لي flood defenses. Such as dikes, dams, floodgates could be built among coasts and waterways, thereby stopping the water reaching populated areas. السدود والحواجز المائية كل ده عشان خاطر
نمنع وصول الميه للاماكن مأهوله بالسكان. يبقى ده القصد من ان احنا نبني flood barriers. طب يعني ايه flood barriers؟ اللي هي الفلاد ديفنسز، اللي هي مين؟ اللي هي الدايكس والدامز والفلاد جيتس طب هتعمل ايه دي؟ طيب give me an example please. اشرح، قول لي كده example. طب انا مش عارف example، ما اعرفش example على الموضوع ده تاني. اعمل ايه؟ الف الاكزامبل. فتروح تقول النذرلاندز. نذرلاند اللي هي مين؟ اللي هي هولندا. خلي بالك من كلمه نذرلاندي. نذرلاندي اسمها اللي هي هولندا، عشان هتحتاج الكلام ده بعد شويه. is one of the most populated areas in the world and also one of the most vulnerable to flooding, and they have successfully employed various flood defense systems. اللي هنا flood defenses، هنا قال flood defense systems. رابع مرة، خامس مرة قال flood protection، flood barriers، flood defenses، defense systems، flood defense systems. فكلمة protection بقت barriers، بقت defenses، بقت defense systems. اوكي؟ تمام كده؟ ندخل بعد كده على ال conclusion. conclusion هي number 10 11. number 10 و 11 هنقول فيهم ايه؟ هنقول كده. الجملة اللي سألني فيها خالد. ايه الفرق بين الاوتلاين ستيتمنت والجملة نمبر 10؟ sentence number 10 the first sentence the conclusion. هنا بقول، هناك كنت بقول this essay in this essay I will, or this essay will assume or will suggest this and that, or will talk about this and that, or will discuss this and that. هنا بقول conclude، مش ببدأ بقى this essay، لا بقول هنا to conclude، أو ممكن أقول بدل to conclude أقول in conclusion. In conclusion, stemming the rising tides caused by increasing global temperatures is one of the foremost challenges we face, and it will ultimately lead to many of the world's cities being left underwater. But a possible solution could be to utilize the flood prevention techniques already used by countries like Holland، مش نذرلاند. المره دي قال عليها هولند، طالما ليها اسمين استخدمهم، ما استخدمهمش ليه؟ اعرفوا ان انا عارف ان هولند وايه؟ وكلمه prevention، protection، defenses، defense systems، الكلمه اللي كانت هنا ايه؟ كانت barriers، هنا قال عليها كمان ايه؟ prevention، flood prevention. خلاص؟ هتلاقي كلمات كتيره قوي متغيره. كلمه rising tides هتلاقي هنا في الرايزنج تايدز دي كانت ايه؟ كانت اسمها كانت اسمها انا كانت موجوده فين يا تامر؟ رايزنج تايدز كانت اسمها هنا اهو كده. سوري، الاول خالص جلوبال وورمنج، هناك بقت ايه؟ بقت ايه هنا؟ global temperatures. global warming بقت global temperatures. increasing global temperatures. rising tides اللي هو climbing sea levels. climbing sea levels. climbing sea levels. بعدين يجي لنا هنا يقول لنا foremost challenges. foremost challenges. بعدين هنا يقول لك ايه؟ principal dangers. principal dangers هنا بقت ايه؟ foremost
challenges. Okay, foremost challenges. نرجع تاني نشوف هنا السينونيمز مهمه جدا يا جماعه. flood prevention اللي هي كانت هناك flood barriers و flood protection و flood defenses و flood defense systems. خلاص. بس هولند اللي كانت هناك نيذرلاند. اللي انا بعمله ده اي اسي انت هتقراه عشان حاجتين. هتقراه عشان تاخد منه افكار، عشان لو جالك الموضوع ده ما يبقاش عندك مشكله في انك تاخد وقت كبير في انك تقعد تفكر في افكار مختلقه مش حقيقيه، او في حلول مختلقه مش حقيقيه، فيبقى عندك حاجات جاهزه او معلومات جاهزه عن الموضوع. يبقى ده السبب الاولاني. السبب الثاني انك ازاي تحلل اللغه. تحلل اللغه زي ما انا بعمل كده. تحلل موضوع السينونيمز، تحلل الستراكشر اللي هو ايه اتكتب في الانترودكشن، ايه اتكتب في اول سنتنس في البادي اللي هو بتاع البروبلم. طيب وبعدين ايه اتكتب بعده؟ طب ازاي بكتب الاكزامبل؟ طب شوف كلمه فور اكزامبل دي ايه اللي بقى قال كده فور اكزامبل وراح مستخدم وراها كاما. يبقى انا بعد فور اكزامبل لازم احط كاما. طب لو انا خليت فور اكزامبل دي في نص الكلام مش في اول الكلام، تلاقي قبلها على طول حاطط لك ايه؟ سيمي كولن. تلاحظ بقى الحاجات دي عندك دقه وعندك ملاحظه، مش تقعد تقرا كده. انت ما بتقراش جورنال، لا انت بتقرا عشان تحلل وتتعلم. اوكي تعالوا بقى نشوف اخر حاجه اللي هي sentence number 11. It is possible to make a recommendation or prediction. This should only be used for prediction rate. It is predicted that more and more countries will be forced to take such measures to avoid a watery catastrophe. شايف كده؟ دي التوقع بتاعك ان بلاد العالم كلها تبتدي تاخد نفس الاحتياطات عشان ما تقعش في هذه الكاتاستروفي اللي هي الكارثه. خلي بالك اسمها ايه؟ كاتاستروفي. ايه اللي باخر الكلام دي بتتنطق ايه كده؟ كاتاستروفي. بس هو ده الموضوع بتاعنا. ماشي؟ يبقى تكون الكونكلوجن كده بالشكل ده كلها على بعضها. To conclude, stemming the rising tides caused by increasing global temperatures is one of the foremost challenges we face, and it will ultimately lead to many of the world's cities being left underwater. But a possible solution could be to utilize the flood prevention techniques already used by countries like Holland. It is predicted that more and more countries will be forced to take such measures to avoid a watery catastrophe. بس انا كده خلصت الدرس بتاعي النهارده. خلاص. ولا يهمك يا نجوى، اتفضلي. احنا شرحنا، خلصنا الشرح خلاص. تقدري تدخلي بقى بعد كده لو في اي حاجه هنقولها النهارده تدخلي على الفيديو تشوفي اخر جزء بس من اللي انا هقوله. ده يا جماعه كان الاساي اللي احنا كتبناه، وده يعني ان شاء الله يعني هتلاقوه زي ما انتم شفتوا كده. احنا كتبنا عملنا البرزنتيشن. اتمنى يكون اللي انا قلته النهارده يعني ما كانش صعب زي ما انا قلت عليكم في البدايه. ممكن الموضوع نفسه صعب، الفكره اللي انا اخترت، التوبيك اللي انا اخترته النهارده كان صعب، انما الاستراكشر، فكره الاستراكشر هاو تو بيلد اساي خلاص اتمنى تكون مش صعب. خلاص. الفوكابولري طبعا تشالنج فظيع في الايلتس. من غير فوكابولري مش هتعرف تفهم الريدنج سكشن، الريدنج باسج، مش هتعرف تفهم الليسننج، مش هتعرف تفهم مش هتعرف تتكلم في السبيكنج، مش هتعرف تكتب في الرايتنج. فلازم تزود عندك في الرايتنج ايوه التوبكس ممكن تتكرر، في السبيكنج كمان التوبكس ممكن تتكرر، في الليسننج وفي الريدنج نيفر. طيب
Do you have any question? انا حالا اهو عشان ما انساش وما اخرش عليكم في البرزنتيشن، هبعتها حالا ليكم دلوقتي عشان خاطر ممكن بعد السيشن تكونوا عاوزين تقروها تاني، تراجعوا اللي انتوا problem and solution. هيبقى عندكم problem and solution مثلا، وده كمان السامبل. حالا يكونوا معاكم. الحمد لله. لا يا خالد we will take the same structure. لا، كل جانرا ليها شكل، وهو ده بقى مهم جدا ان انت يعني يبقى عندك مثلا 5 6 اشكال من 5 6 يعني جانرز، كل جانرا ليها طريقه. فالادفانتج ديس ادفانتج اساي ليها شكل، الكازال افكت ليه شكل، البروبلم سولوشن ليه شكل، الاوبينيون اساي ليه شكل، الدسكشن اساي ليه شكل، كل حاجه وليها طريقه. لكن في حاجات ثابته، في حاجات ثابته. الحمد لله الحمد لله. Thank you وليد. Thank you. Yes. Yes, by the way الاساي اللي انتوا شفتوه ده النهارده 298 كلمه. ال 11 جمله اللي انتوا شفتوهم النهارده دول 298 كلمه. خلوني بقى ايه ادخل النهارده كده اشوف الايه ابعت حالا عشان اشتغلت عليه. ويلكم يا ياسر. ثانك يو يا حبيبي. هو النت فيه مشكله ولا حاجه؟ معايا؟ يا جماعه you got it؟ وصل الاسئله، سوري البرزنتيشن وصلت. ثانك يو يا رشا. ثانك يو فيري ماتش. يعني انا كلامي اللي قلت لكم في الاول خالص كان طلع مش حقيقه، طلع مش صعب الموضوع ولا حاجه، صح؟ ويلكم يا سمر. يو ويلكم يا ايمان. ثانك يو يا وليد. ثانك يو. ثانك يو. ثانك يو فيري ماتش. ده من ذوقك يا حبيبي. ثانك يو فيري ماتش. اوكي.
please, now, as you can find, let's hit share. You're welcome. As you can see يا شباب let's play Kahoot. كل واحد عاوز اوت. شوفوا يا شباب لو سمحتوا واحنا بنذاكر الاسايز اللي انا بعتها لكم النهارده دي خلاص يا ريت ما تقروش بس اقروا الاساي اللي هو ليه علاقه بالتوبكس اللي احنا درسناها مع بعض. احنا خدنا مع بعض اللي هو problem solution essay، احنا خدنا advantage disadvantage essay ما خدناهوش لا. فخلينا نقرا بس problem solution essay ونقراه بالطريقه دي، او ركزوا في وانتوا بتقروا الاسايز ركزوا في ازاي بيعمل paraphrase، ازاي بيعمل paraphrase للكويستشن. اتعلموا خلاص، اتعلموا الاكسبريشنز. خلي بالك الجمل السيمبل قوي، لما تكتب جمل سيمبل جدا في الايلتس ما بتاخدش سكور عالي. الناس اللي عاوزه تهاجر وتجيب 7.5 في الرايتنج ده سكور مش سهل ابدا، محتاج منك مستوى قوي، لازم يكون مستواك اقوى من كده بكتير. خلاص لازم تتعلم، ومش هتتعلم الا لما تحلل الاساي بالطريقه اللي انا عملتها دلوقتي. حلل كلمه كلمه، خليك واعي بكلمه كلمه. عجبك اكسبريشن خده عندك بره. خلاص سمر مش هتهاجر وسوسن مش هتهاجر، وفي ناس كتير مش داخلين عشان الهجره، يعني في ناس داخلين كتير معانا الايلتس زي نور مثلا، نور عشاوي مش داخله تهاجر، نور ديما مش هتهاجر، مين تاني مش هيهاجر، نور الثانيه مش هتهاجر، نور نور اسمها نور، نسيت اسم العيله. في ناس كتير داخله مش هيهاجروا. خلاص هتهاجري؟ لا مش هتهاجري، مش هتهاجري، مرفوض. هتسيبوني لمين؟ هتسيبوني لمين؟ انا هتلطم من بعدكم. ومروه برضه مش هتهاجر. اوكي، فناس كتير داخلين الكورس عشان يقووا اللغه، لان احنا بنركز على السكيلز وبنركز على الجرامر وبنركز على هاو تو رايت هاو تو توك. الكورس متكامل، الكورس ينفع في الايلتس وينفع كمان في تقويه الانجليزي بتاعنا. اوكي طيب يا شباب، بما انكم ما عندكمش اي اسئله نقول تصبحوا على خير. كفايه الوجبه الدسمه جدا اللي انتوا خدتوها النهارده، يبقى كوبايه زبادي بقى كده خلاص وتاكلوها وتناموا وتصبحوا على خير. Thank you. السلام عليكم.